استوديو ليالي الإبداع لتنفيذ الزفات والشيلات والقصائد الشعرية وسحب الموسيقى. للتواصل من داخل المملكة 055 251 681 6، أو من خارج المملكة 00966 55 251 681 6. مهرة بالزين تسوى كل زين، مهرة بالزين تسوى كل زين. يا سلام الله على بنت الرجال، الشيوخ اللي مواقفهم تبين، أم منصور هي كريمة الصبا، النجامة والرجال الصامدين، كاسبين المجد في كل الريال، أهل أم منصور كعام المعتدين، الأصيلة من عمام ومن خوال، طيبها يبقى على مر السنين، جتكم الليلة الفخر واضرب مثال، رحبوا في زينها يا الحاضرين، من حلاها تكتسي ثوب الجمال، بنت شيخ يجعل القصيلي، من غلاها والفخامة والدلع، المهرة بالزين تسوى كل زين، وعينها وعينها عين الصقر قدر وكمال، مثلها اصل الطيب والعقل الرزين، عنقها معقيدها عنق الغزال، في فخامتها تسر الناظرين. الله الله الله. استوديو ليالي الإبداع لتنفيذ الزفات والشيلات والقصائد الشعرية وسحب الموسيقى. التواصل من داخل المملكة 055 251 681 6، أو من خارج المملكة 00966 55 251 681 6. في كل الريال، أهل أم منصور كعام المعتدين، الأصيلة من عمام ومن خوال، طيبها يبقى على مر السنين، جتكم الليلة الفخر واضرب مثال، رحبوا في زينها يا الحاضرين، من حلاها تكتسي ثوب الجمال، استوديو ليالي الإبداع لتنفيذ الزفات والشيلات والقصائد الشعرية وسحب الموسيقى. للتواصل من داخل المملكة 055 251 681 6، أو من خارج المملكة 00966 55 251 681 6. فخامتها تسر الناظرين.